فهو تهديد صريح وامامه القضاء، لان عيب عيب انه زيد وزياد وفلتان وعلان تتعاملوا معاهم بانه يحضر لنا روحك السنة عاد رانا برمجين في كرتاج، وناس اخرين تطلبوا منهم ملفات. هذا صحيح سي مراد، يعيشك يعيشك، نحن من نفس المجال. اي السنة اللي فاتت قدمت ملف وما جاوبونيش، والسنة هذه نقدم ملف ولم يقع النظر فيه وماهوش باش يجاوبوني. الوحيد سي فتحي الهداوي اللي عنده شوية من ماء الوجه بعث لي مكتوب رسمي يقول لي راهو الملف نتاعك ما وصلناش للحمامات. عيب راه، صدقني ما نعرفش اذا كان كلمة عيب بس تعني شيء في وزارة الثقافه، انما راهو اصبح شيء عيب والله العظيم، شيء مخجل. وبارك الله فيكم على كل حال. واعتقد انه سلاح مصباح ماهوش في حاجة لوزارة الثقافه، راهو باش يكتب ولا باش يلحن والا باش يغني. انا مانيش في حاجة لوزارة الثقافه، انا فقط في حاجة لابداعي واللي اعطاني ربي. و كما قلت لكم عم تحبوا راهو نرجع لكم الاوراق والجنسيه، حاضر، هاو من تو نحطهم لك على بيروك وندهم لكم. ما عنديش حتى مشكل، ما عندي حتى اي ادنى مشكل. يعني تعسف، اجتهاد، ممارسات تخجل منها المستويات الدنيا للإنسانية. عيب هذا، عيب والله عيب. راني مانيش جاي ناكلك في 4 فرنك باش نمشي بهم حالي في وسط العام. أنا مبدع يا سي مراد وأنت تعلم ذلك. أنا مبدع سي مراد. أنا وقت الوزير بشاوش يجري في جرتي يقول لي إجاني حاجتي بيك، من بعد لما مشيت له 6 مرات ما قبلنيش لأن الابارتيد قالوا ما تقبلوش، ونفس الابارتيد هو celui qui gère وزارة الثقافة. ولذا عيب، سامحني أكثر، أنا صدقا je suis démuni، désarmé. أكثر من كلمة عيب ما لقيتش كلمة أخرى. نجيبوا يعني سيوف الجاهلية، أسياد الإسلام اللي كانت تتعين فيهم الحجامة، يرجعوا سنة يغنيوا. شقال عليك؟ والله عامل 15 غنايه جديده. Allons donc، في حفلة 14 جانفي اللي غنيت فيها سيادتك سي مراد واللي انا حضرت فيها في مهرجان في المسرح البلدي. هل تعلم سيدي ان مدير ديوان وزير الثقافة طلب مني بشكل استعجالي ملفي على حفلة لانه عجبته الفكرة ومشيت وهزيته له؟ كيف كيف ما جاوبنيش. عيب راهو عيب. رانا في بلاد حنا بعل، نحكي حنا بعل القائد العظيم، مش يعني قطع. رانا في بلاد عملها حنا بعل، رانا في بلاد عملها بورقيبه، رانا في بلاد دافع على كيانها وعلى مجلة احوالها الشخصية وترتيباتها خير الدين باشا. رانا في بلاد فيها سلاح مصباح اعطاه من دمه باش البلاد هذه تكون جميله. وبارك الله فيكم. ماهوش مهرجان هذه، هاك شفت عرس في سطح، لما متاع جماعة بين بعضهم، وهاكم شفتوا توا فنان يعني محسوب على الفن، هو ماهوش فنان. شفتوه، شفتوا التدخل نتاعو، شفتوه يعني شفتوه. قولوا لي ما شفتوش وما سمعتوش. سمعتوه، هكا هو انتهى الموضوع. توا غدوه برا حل جريدة من الجرايد بودورو، تو تلقى سلاح مصباح عمل مشكلة مع الفنان، والفنان الاخر يطلع نظيف هكا مسكين خاطيه شيء ما عمل. Donc y a un apartheid. انا نعيش في بلاد وزارة الثقافة نتاعها عنصرية ومثقفيها عنصريين.